متابعين منو انت، حيدر لو اني؟ واني همين. هاي متابعين حيدر دهينه، اللوزينه عنده بربع دينار. اليوم vlog كامل ان شاء الله على اليوتيوب راح اصوره وياكم. الذكرى هنا قدامكم مال سوق مريدي ويا حيدر دهينه، ودائما عبد الله الشحماني يصور لكم هذا المكان. لا تنسون ال like والمتابعة، واهم شيء ال share ويا حيدر دهينه. لا تنسون ال share ويا حيدر. بعد سيدون بعد ال vlog هنا كامل. فدوى قلبك، نورت حبيبي، عمرك فدوى قلبك. وهنا الدهينه مال حيدر، باع القصة عنده بربع دينار القصه، والكيلو بيش حيدر؟ كيلو ب3. الكيلو ب3. نص كيلو هذا 1500. نص كيلو هذا ب1500. عاش ايدك. وهنا قدامكم مال باسكلات بسوق مريدي، كل يوم جمعه موجودين، الاسعار التنافسية والرخيصه. إيه هذا بناتي، هذا سعره ب 75 وفي مجال الباسكل. بناتي هذا مش قد رايد هذا باسكل؟ 85000 دينار سعره. هذا الباسكل صح مستخدم، هذني باله هنا بسوق مريدي، مش قد رايده؟ 50000 دينار سعره. الوقفة هنا قدامكم مال الساعات مثل ما سالتوني، ميتيه قريب على شارع الاسفنج، وكلهم اسعارهم رخيصة همين. الباقيات هنا شلون قدامكم مثل خانات او بسطيات موجودة، بعض الساعات الموجودة هنا، كل شيء حسب السعر مالته. اشهر واحد هنا ابو زبيب مريدي، الزبيب مالته كلش طيب، سعره 750 دينار السفري. وهنا قدامكم مال طيور مثل سوق الغزل، بس موجود هنا بمريدي كل يوم جمعه، بي البلابل، بي طيور الحب، كل شيء منوع هنا طيور. بلابل هنا قدامكم، اكو وحشي واكو اليف همين. ايش قد اسعارهن؟ ب10، وهاي قد سعرها؟ ب8. هذا على 10000 دينار، وهذا هنا ب8. دجاج العرب هنا يسموه برقيبه، سعره ب 20000 دينار. هاي وقفه هنا قدامكم، بس الحمام موجود هنا، كل انواع الطيور، الزاجل وغيرها همين، والعروسه. هذا الفيديو حيبقى للذكرى بسوق مريد ان شاء الله. طيور الحب هنا قدامكم، باع اللون النادر مالته الاصفر والازرق، سعر الزوج ب 12000 دينار. هذا فناجس الجامبو، سعر الزوج مالته ب 25000 دينار. اشكر. هنا بيها كل الملابس العسكرية، الرتب والملابس همين والاحذيه العسكرية، ارخص الاسعار التنافسية موجودة هنا. اتمنى تبقى بس لو بسطيات بسوق مريدي. احد متابعيني سوي قول لي like، متابعه، اشتراك. فدوى قلبك، ب1000 دينار سعره هنا الريسات الرياضية. حبيبي في مال الله عمرته. هنا بمريدي هاي العربانه مال كاهي، والله يوفق الولد ان شاء الله ويرزق. بس شوفوا لي الترتيب مالته والنظافة والطعم اكيد مالته فول، مبين من النظافة مالته. مرزوق حبيبي، عمرته في قلبك. مرات مال تليفونات هنا تصفية، باعوا لي اياهن. هاي ايش سعر هذا؟ كله على 2000. كله على 2000 دينار. هنا الكفرات، اي تليفون تريد، ايفون، هواوي، اوبو، كل شيء موجود هنا. قدامكم سوق الملابس، هم من عندهم انواع كلش مختلفة، الاحذية والملابس الاطفال والملابس النسائية. وبعدين الخاوليات على 3000 دينار سعرهن. عطور الخليجية سعر الواحد 3000 دينار، تاخذ اثنين ب5. حتى الشيخ زايد موجود همين، كل هنا على 3، اثنين ب5. مال تاتان قد سعره قلبي؟ 20. سعره ب 20000 دينار هنا بسوق مريدي. عنده همين اشياء رياضية كلش قوية ورخيصه. لا تنسون ال like والمتابعة وياكم بالفلوقات عبد الله الشحماني. هنا قدامكم مال الملابس، بعد ما تفلشت صارت التيشيرتات عليها تخفيضات بس ب 5000 دينار. وعندكم هنا بجايم همين. تحبني ولا ما تحبني؟ تعرف عبد الله الشحماني؟ احسن واحد هنا يبيع لاليق بسوق مريدي. اتمنى الدعم له، كل ما تشوفوه تشترون من عنده. الله يوفق قلبي. في امان الله. هنا قدامكم بعد ما تفلشت صارت كلها بيها تخفيضات. حبيبي هلا قلبي. كلها صارت هنا تخفيضات على الملابس، فتعالوا اشتروا، راح اشوفكم vlog كامل هنا حبيبي.